بسم الله والابن والروح القدس إله الواحد آمين. قبل 2000 سنة كان رمز الصليب بدل على النجاسة، وكان في عبارة تقول ملعون من علق على خشبة. جربت حدا بيقرأ الوقت هذا؟ كان يقول ملعون من علق على خشبة. بعد فترة اجى شخص وقلب التفكير وقلب مفاهيمه الخشبة، وصارت الخشبة بتدل على الخلاص. الشخص عاش على أرضنا، الشخص حبنا، الشخص قدم ذاته مشان كل واحد منا، دمه غسل عار الصليب لحتى صار صليب خلاص، صليب قوة، صليب حفظ، صليب حماية، صليب نلتجئ له بوقت الشدة. ونحن اليوم حطينا هالشكل الصليب اللي هو شكل نور اللي مضوى بهالعتمة اللي نحن فيها، بهدف انه كمان هالصليب يكون صليب حماية لحتى يحمي بلدنا من كل الشرور اللي عم بتحيط فيه، سواء من الداخل او من الخارج، لحتى يحمي هالصليب عيالنا ويحمي وجودنا كأشخاص حبوا العالم، كأشخاص حبوا سوريا، كأشخاص بدهم بلدهم بلد الأم. شعلنا هالشمعات لحتى تحترق ونقول نحن معها، كمان نحن مستعدين نحترق لآخر قطرة من دمنا لحتى بلدنا يرجع للسلام، لحتى الشر يبعد عنه، لحتى ضمايرنا كمان نحن تعرف الحقيقة وتبعد عن الجهل. بلدنا بخطر ونحن عم نتناحر، هذا صح وهذا غلط. شبابنا عم يموتوا ونحن عم نقول فلان عمل هيك وفلان عمل هيك. بيوت عم تتدمر وعالم عم تتفرج. قوتنا بالصليب اللي هو كان رمز لنا، رمز القوة. فباسمك أيها الصليب المقدس، باسمك يا صليب يسوع المسيح الطاهر، باسمك يا صليب الحب، يا صليب الخلاص، يا صليب الفداء، أصلي مع إخوتي الحاضرين اليوم معي إلى حامل خطايا العالم لكي يحمل مآسينا ويشفي أمراض بلدنا، لكي نكون بسلام فيما بيننا، بسلام الحب الذي وضعه هو. فليكن ممجدا اسمك أيها الصليب، ومباركا كل من يكرمك باسم يسوع المسيح، وحاصلا على قوة كل من يستعملك من أجل طرد الشر. فليكن مباركا اسم ربنا يسوع المسيح الآن وكل آن وإلى الأبد. كل اللي عم يطلعوا بالصليب يغمضوا عيونهم ويطلعوا بالسماء، وانتم غمضين عيونكم. هالشيء اللي شفتوه هلا الصليب
اعتبروا روح الصليب هذا انتقل بعيوننا لعند ربنا لحتى إلنا صلواتكم عم تستجاب. آمين. كلنا مع بعضنا البعض. السلام لك أيتها الملكة أم الرحمة والرأفة. السلام لك يا حياتنا ولذتنا ورجانا. السلام لك يا حياتنا ولذتنا ورجانا. إليك نصرخ نحن المنفيين. إليك نصرخ نحن المنفيين. أولاد حواء. ونتنهد نحوك باكين. في هذا الوادي وادي الدموع. فأصغي لنا يا شفيعتنا. وتعطفي بنظرك الرؤوف نحونا. وأرسلي بركة ابنك إلى عالمنا. وإلى بلدنا. وإلى عائلاتنا. وأطفالنا. وشبابنا. وشيوخنا. لكي نعيش سلام يسوع المسيح ابنك الوحيد. آمين. أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك. ليأتي ملكوتك. لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفاف يومنا. أعطنا خبزنا كفاف يومنا. واغفر لنا خطايانا كما نحن نغفر لمن أساء إلينا. ولا تدخلنا في التجارب لكن نجنا من الشرير. آمين. المجد لله والابن والروح القدس الإله الواحد. آمين. صلوا ولا تمنوا.